على سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء واليمن فأتيني به فآتيته بالكساء واليمن فأتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلاله كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن عليه السلام اللهم صل على محمد. فدخل وقال السلام عليك يا فقلت عليك السلام يا قرتين وثمرة فؤادي فقال يا إني أشم عندك راوية طيبة كأنها راوية جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إنا وجدتك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا وجدته يا رسول الله حتى دني أن أدخل معك تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام اللهم صل على قد أقبل وقال السلام عليك يا فقلت عليك السلام يا قرتين وثمرة فؤادي فقال لي يا إني أشم عندك راوية طيبة كأنها راوية جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إنا وجدتك وخاف تحت الكساء بدن الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدة والسلام عليك يا من اختاره الله أسعد لي أن أكون معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راوية طيبة كأنها راوية أخيب ابن عم رسول الله فقلت نعم هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لواء قال أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء ثم أتيتنا نحو الكساء وقلت السلام عليك يا عبداه يا رسول الله أسعد لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء خذا برسول الله بطرف الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدوب لمن عاداهم
ومحب لمن أحبهم إنه مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأسلمهم الرزق والطاهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سلطان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يسور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبألها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد وقال جبرائيل يا رب عطاذني أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال له نعم قد ذكرت لك فهابت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأ السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلكا يسور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنني يا رسول الله فقال رسول الله عليه السلام يا من وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لعبد الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليعذب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله يغفر لما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجما ذكر قبلنا هذا بما في مما حافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا فنزلت بهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام عند والله خذنا وقال شيعتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد وقال برسول الله صلى الله عليه وآله جاء ولي والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني بالرسالة نجما ذكر قبلنا هذا فيما في مما حافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله عنه ولا مرحوم إلا وكشف الله عنه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام عيد والله خذنا وسعدنا وكذلك شيعتنا عادوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم ادخلنا في القبور السرور اللهم اغني كل فقير اللهم اشف كل جائع اللهم اكسر كل عريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج كل مكروه اللهم رد كل بريء اللهم فك كل اسير اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم اسد فقرنا بعيناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اغفر لنا واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين
وبرحمتك يا أرحم